ذوقوا العذاب تنصرون أما الذين في صدورهم فسيحون الله فيها خالدون ذلك الكتاب الذي أوحى إليك العالمين समझाओ हमेशा भाई अब्बास चता करे कता करे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هؤلاء متبر ما فيه وهم وباطل ما كانوا يعملون قال غير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم